معكم فاطمة مغربية، إحدى ضحايا الزلزال اللي الحمد لله نجاني الله أنا والوليد ديالي، اللهم لك الحمد. معنا ودعوا معنا طبعا. بالنسبة للنهار، هذاك النهار ديال الزلزال صراحة واحد النهار اللي عيب أننا ننساوه، ماشي ساهل باش تنسيه. هذاك النهار أنا دائما كنسهر شوية، وإنما كنبقى حتى الجوج، 2:30 كنعس. سبحان الله هذاك النهار بقيت فايقة حتى ل4 ديال الصباح، بحال إلا حتى كنوض بغيت نعس شوية وانا نقول عندي شي حوايج غنديرهم في الماكينة نصبنهم ونبقى حتى نص ساعة درت فيها، قلت غادي تسالي مع 4:30، يعني نص ساعة ما دات ما جابت، غادي نجلس شوية بلا ما سالات ونوض ننشرهم. قبل ما تسالي الماكينة ديال الصابون ونحيد الحوايج جات أول هزة، أول هزة جات. وفي نفس الوقت نحكي لك واحد القضية أخرى، أنا موالف ولدي كينعس مع 10:30 11 كنهزو كنديه للبيت ديالو كنحطو. هذاك النهار غطيتو وخليتو ناعس في ال fauteuil في الصالون. كيف ما قلت لك، داك النهار الوليد ديالي ما نعستوش في la chambre ديالو، خليتو ناعس في الصالون وغطيتو تما. فاش ضرب الزلزال، يعني اول حاجة غادي ضرب جوج ديال المرات، الضرب ما بين الضربة الاولى والثانية كانت دقيقة تقريبا، يعني ديك الدقيقة فحال الا ربي عطاها فجوة للناس باش اللي يقدر يهرب يهرب. يعني هذا هو، يعني هكا استنتجتها انا وصافي. لحقاش الضربة الاولى كانت فيها تقريبا شي 5 فاصلة شي حاجة، من بعد عرفنا من بعد من الاخبار وهذا. انا هزيت ولدي كان ناعس، عندي البلاكار ديال الصبابط مورا الباب كان معلق فيه واحد ال peignoir ديال ال polaire فحال هكا، غير خديتو قلت نغطي ولدي لحقاش كانت واحد الشتا داك النهار، كانت واحد الشتا اللي سبحان الله عمرها ما طاحت بهذيك الطريقة. الخرجه اللي خرجت من الباب ديال الدار صافي بدات الضربة قوية، ما بقاش عندنا نهائيا، كيف ما بقاش l'équilibre، يعني ما تقدرش تهرب. ضرباتني الضربة الاولى مع الحيط وعاودت 3 ديال الضربات اللي تضربت وطحت في الارض وانا هازه الولد ديالي. يعني انا في ديك اللحظة حتى راسي ما بقيتش كنشوفو، حتى ولدي، وليت كنفكر غير في ولدي، خفت يبقى يضربني الزلزال من حيط لحيط ونولي ضاربه ليه راسو مع شي حيط مع شي قنت مع شي حاجة. بان ليا غير داك السياج ديال الدروج هو اللي بان ليا، تلاحيت فيه وشديت فيه بيد، واليد الاخرى هادي شاده بها فحال هكا ولدي وعاطيه بظهري للحيط. داك الحيط اللي مورايا كله طاح ليا على ظهري كله كينزل، الحجر اللي فيه التقشطار داكشي ديالو كله نزل ليا على الظهر ديالي، ما بقاش عندي فين نخرج. يعني كما كنقولوا ربي لطف ان العمارة اللي انا ساكنة فيها ما رابتش، اما كون رابت حتى حنا كنا غنكونوا من الناس اللي تحت الانقاض دابا، لحقاش انا ساكنة في ال rez-de-chaussée وفوق مني 4 ديال les étages اخرين، donc ما يعني صعيب باش ما عندكش كيفاش دير تخرج نهائيا. فبقينا واقفين تمايا حتى وقف الزلزال. الخرجه اللي غادي نخرج من الباب ديال العمارة كاين واحد l'espace من الباب ديال l'immeuble للدروج ديال l'immeuble كاينين شي 6 ولا 7 ديال الدرجات قدامي. انا كنت لابسه غير واحد البالطوفه ديال الدار، زلقت هذيك الزلقه راه هي حاليا هي هاد السبب ديال هاد النعسه ديالي دابا اللي كتشوف. فاش زلقت طحت جالسة، يعني طحت جالسة، وهزيت الدقة ديالي هزيتها معايا ونط عاودت هزيت ولدي وكملت. يعني تقريبا 3 ايام وحنا في الشتاء، البرد، الزنقة، الجوع، الماء كان ماشي كنشربوه كنبوسوه، غا كنوصلوه هنا وكنحيدو خايفين يتقادى لينا، لحقاش ما كاينش نهائيا. داك اليومين 3 ايام الاولى ما كاينش منين حتى النهار الثالث في العشية عاد.